كطباخ أحب كل النكهات الجديدة، أحب المكونات الغريبة، وأحب البساطة عقب الطبخ في المطعم طول اليوم. فسويت لي مطبخ خاص للتجارب والتطوير بعيد عن طبخ المطعم. فحياكم على الطابق الخامس. السلام عليكم، حياكم الله في حلقة جديدة من مطبخنا في الطابق الخامس. اليوم هاي من أول الحلقات حق رمضان ومسوينها خصيصا حق المتغربين. أنت رايح تدرس والله عندك غرض ثاني برا بيتك في الوطن العربي وأنت تبي تفطر، عندنا الوصفة اللي اختاريناها لكم اليوم حق هذه الحلقة اللي هي صالونة اللحم، مرقة اللحم. احنا في البحرين نسميها صالونة. الصالونة أو المرقة من أهم الطبخات اللي عندنا لنا، تقدر تاكلها مع خبز، تقدر تاكلها مع عيش، تقدر تحط الخبز داخلها تسويها ثريد، تقدر تحط فيها عينة داخل وتسويها مرقوقة أو تشريبة، تقدر تنشفها تحط فيها عيش وتصير عندك كبسة أو هو المكبوس اللي عندنا. فلها فوائد كثيرة، وبعد انك تقدر تسويها وتخليها مثلجة تقريبا اسبوع، فتقدر تطبخ كمية كبيرة ونفصلها حق اكثر من جزء ونخليها حق مدة اطول. اليوم عندنا في الحلقة وياي الحمد. حمد شو اخبارك؟ تمام الحمد لله. قد مرة طبخت صالونة؟ والله مرتين. زين. حاولت امي تحاول قد ما تقدر انها تعلمني بس ما في فايده. ما في فايدة، بس تي تاكل. بس هي واكل. شلون تحب الصالونة انت عندك في رمضان او المرقة في رمضان؟ انا اهم شيء انه يكون فيها باميه. اي الخضره متروسة. اهم شيء مشحونه خضره. مع لحم ولا دياي تاكلونها انت؟ اكثر شيء لحم. لحم ويا خضره. إيه. احلى شيء. واهم شيء عربي. إيه. اليوم عندنا لحم عربي. أهم شيء. فبنسوي اللحم ما يفرق، انت على حسب انت وين موجود. ما في امل انت في امريكا بتحصل لحم عربي، بس دور احسن جوده لحم غنم. انا مره يوم كنت ادرس في امريكا لعما كنت افهم، فقلت له عطني لحم، قال لي عجل، قلت له جيب لي عجل. ما ركزت انه هو بقر والله غنم، بس اختار غنم. زين. فاول شيء بناخذ لنا جدر تقريبا متوسط، نقدر نسويها بكميه كبيره اذا تبي تخليها حق اسبوع. الوصفه كلش ما يبي لها شيء. المكونات اللي عندنا، تعالوا جربوا، تعالوا. المكونات اللي عندنا الرئيسيه، عندنا بصل، عندنا ثوم، عندنا زنجبيل، وعندنا بهارات اليابسه. البهارات اليابسه شوفوا شنو انتم بهارات عندكم. اذا عندك بهارات مطحونه انت ملك او انت ملكه. هني عندنا الحين احنا حطينا الجدر على النار. بنستخدم اليوم زيت، ما بنستخدم زيت زيتون، تقدر تستخدم زيت زيتون بس انا بستخدم زيت نباتي العادي. بعد كميه كلش بسيطه. بصل ما يهم ايش كثر تحط، كل ما كثرت كل ما كان احلى. انا تقريبا هني حطيت تقريبا الحين بصلتين. بعطيها حركه سريعه. بحط في نفس الوقت بحط ثوم، هني ثوم فصين، وهني تقريبا هاي زنجبيل في حدود انش واحد. الانش اللي هو تقريبا قد الصبع. يوم قشرت اليزر تذكرت يوم كنا صغار. اي نعم. نقاشره وناخذ لنا ماله فيه شكر نحط فيه وناكله. لازم تجمرك. واحنا صغار لازم نجمرك بالضبط بالاكل ونذوق. يعني هاي من احلى الذكريات عندي انك تساعد في المطبخ. خلي عيالك حتى هاليومين يساعدونك، ترى وايد حلو. بالضبط. هاي عندنا الحين البصل مع الثوم مع الزنجبيل قاعد يطبخ. ما نحتاج نعطيه لون، ما يحتاج وقت كثير في الطنجره. يعني تقريبا بس نبي شوي بس يفقد اللون منه. من تقريبا دقيقة ونص بس حطيناه في الجدر. بنحط اللحم. اللحم كله نحطه. حط اللحم اللي عندك. يعني انت خاصة مثلا، يعني انا يمكن طالب ايش كنت اسوي؟ اشتري كميات كبيرة، فاشتري لي ريل كاملة، ريل خروف، واطبخها مرة واحدة. ما شاء الله. ابتدي احرك اللحم. بعد ما احتاج اي شيء، ما احتاج اي لون يصير في اللحم. انزين، خليناه على النار. بنبتدي نحط البهارات. اللحم بياخذ له تقريبا ساعة على النار عشان يلين. مرقة اللحم كل ما خليتها وقت اطول بيكون افضل. يعني حتى لو ابتديتها اول ما تقعد الصبح شغلتها على النار وخليتها بتكون وايد احلى، وطعمها بيصير له ديفلوبمنت حق الطعم. فبحط يزرتين. اوكي. انت الحين تقول تحب الخضره وتحب الخضره، تقول لي زرتين عطنا بعد يزار. بعد يزار. اوكي.
بحطه هني في الجدر هيل. انا هني بحط تقريبا 5 هيل. اذا عندك باودر تقدر تقلل الهيل الصحيح وتحط الباودر. بحط مسمار تقريبا 2. بحط فلفل اسود. انا قاعد استخدم بهارات صحيحه لان ما ادري اذا انت عندك اللي هو الباودر. بحط ورقه غار. بحط دارسين. اجين البهارات عليك انت واللي انت تحبه. تذكر الوالده والله خالتك والله في البيت شنو الطعام اللي شم البهار. هاي اللي انا ابي والله هاي اللي انا ما ابي. مو غلط تروح تشتري لك بهارات. البهارات ترى ما تخترب. يعني انا كنت اشتري بالكميه حق 6-7 شهور تتم عندي البهارات. سؤال، يمكن تدرس. تفضل. شنو فائدة الصالونة؟ فائدة الصالونة فيها وايد مواد. فيها فوائد غذائية لأن أنت عندك اللحم قاعد ينطبخ في الماء، الخضرة قاعد تنطبخ في الماء، فالماء ماله في نيوتريشنز عالية ما قاعد تخسر المواد اللي قاعد تنطبخ، غير ذي أنت صايم ففيها سوائل عالية. يعني فيها بروتينات؟ فيها بروتين، فيها كل شيء فيها كل شيء فيها ستارتش، فيها كل شيء. زين ليش انا ساعات اسمع ناس يقولون ان الصالونه مضره؟ ليش صالونه مضره بعد؟ يقولون انه في وايد دهون. خلهم عنك ذلين الصالونه مضره، يا اخي اذا بتتم على ذلين ما كليت شيء. شكله كذي. وانا اقول لك يعني ما منها فايده. ناخذ ماي اوكي وبنضيفه على ايش قاعد نحط ماي؟ والله احط ماي انا عاده حق اللحم بس إنه عشان اغطي شوي فوق اللحم. لان انا لا عارف ان الصالونه عباره انها هي عن ماي بس عن ماي بس بعدين برد ازيده. بس انا حق اللحم الحين بس بضيف عليه. صح لانه ينشف هو اوريدي. ينشف اي نعم. فبضيف عليه انه عشان كل شيء يبتدي يختلط. وبضيف هني من احط الماي بضيف عليه صلصه الطماط. صلصه الطماط. صلصه الطماط اي نوع من صلصه الطماط؟ اي صلصه طماط موجوده. اذا عندك طماط فريش تبي تحمس طماط فريش احمس يصير. بس انا ادري ايام كنت في الجامعه ما كان لي خاطر بس اهم شيء كل شيء جاهز. اهم شيء كل شيء جاهز وبياكل تعبان يمكن جاي تعبان بالضبط فما عندي وقت. هاي بخليها على النار ساعه ونص على كيفك. تاكد انت على حسب نوعيه اللحم اللي عندك يفرق. في انواع لحم بتنطبخ لا شغل عدل شغل عدل محمد لا ممتاز. عقب ساعة على النار مثل ما تشوفون هني انا ما بهرت ولا شيء حمل اللي موجود. عقب ساعة ببتدي احط الخضرة اللي موجودة عندنا. زين الحمض ما قصص لنا اليزر وعندنا الالو والبطاطس اوريدي مقصص ومقشر. على حسب حجم اللحم اللي عندك قصص حجم الخضرة. فاسهل شيء انا اسويه مثلا حق هالحجم بقصها بس. انا احس دوائر يعني ولا اي نص. سهل على روحك قصها بالنص. اوكي. ولا تعور راسك بالضبط. تحب ما في قانون حق ايش كثر خضره تقدر تحطها في اصلا كل ما زيرت كل ما احسن لك. زاد الطعم بالضبط. مو بس زود بروتين لك يعني. اول مره اسمع الاولو بروتين بس. لا مو اقسم مو عن الاولو الخضره كلهم يعني. بروتين الاولو اليوم بروتين لا مو بروتين. تبي شاي؟ عطني شاي استر على روحك. المهم خلنا نخلص. زين عندك حطينا تقريبا 2 بطاطس. هاي الالوه الثالثه. اوكي بحطها. هاي 3 بروتينات. هاي 3 بروتينات. زين عندك اليزر بنقص الراس بنقص من تحت وهاي بقصها بس بالنص كفايه. اوكي مثل ما تشوف هاي 2. زين عندنا اخر شيء اللي هو الباذنجان هاي بريفرنس. في ناس خير شر ما يحطون باذنجان. لا انا احس انه دائما يستخدمونه على حسب البيت. ما في بيت اي والله لا ما في شيء صح ما في شيء. في ناس صدق ترى في ناس ساعات بعضهم انه لا لازم بس كوسه. لازم كوسه تكون موجوده اقصد. لازم هلون. على البيت انت الوالده ايش تحب شنو تحب طعم شنو يعني مثلا انا لازم احط يزر. في ناس ما تحط يزر تحط بس قرع. اوكي زين فتشوف الحين مثلا حطينا الخضره الرئيسيه اللي موجوده. عندي طماط خله بعد احط طماط ما يضر. زين اي خضره انا عندي موجوده بحطها. الطماط مثل ما هو ما بيختفي فانا بحط نصوص. اوكي عندنا اوريدي كل البهارات موجوده بس ما ملحنا فبحط اول شيء ملح قليل هني. ايش قد بتحط؟
انا والله ارش بالنظر وبذوق عقب شوي أوكي. برد اذوق لان انا بزيدها الحين ماي. نحتاج نزيدها ماي لانها مرقه. اوكي. بعد ما يضر ايش كثر ماي تحط حط انا تقريبا الحين الصالون. حطيت 400 ملي في الصالونه. اوكي. بنخليها تطبخ يمكن ساعه أوكي. ونص على حسب انت نوعيه اللحم اللي انت موجود عندك. جبنا لكم العيش. هاي عيش بسمتي اللي هو عيش طويل. في اهلنا في مصر يستخدمون العيش المتين، في العيش الامريكي. احنا في الخليج نحب العيش البسمتي. العيش ما يبي له شيء، انت على حسب تشيله. أداة القياس اللي عندك. تشيله. شنو التشيله او المكيال حق. احنا مثلا خلينا نقول انا بقيس بهذه أوكي. هذه كب، هذه 240 180 ملي كوب الا. اوكي. زين كوب الا. انا شلون بحسب العيش؟ انا تقريبا حق كل شخص احط كوبين اوكي. عيش 240 جرام على حسب انت اذا اكيل والله مو باكيل بحسب. انا الحين بسوي اثنين مكيالين. اوكي. على شنو عندك استكان احسب بالاستكان، عندك صحن صحن احسب احسب بالصحن، بالصحن، بالضبط. عندك وحدات قياس احسب بوحدات القياس. اوكي. بحط اثنين. حلو. زين. عقب ايش بسوي؟ انا الحين قبل لا اغسل العيش بس عشان اخلص نقطتي، انا حطيت اثنين مكيالين من العيش، بحط 4 مكاييل ماي. ليش دبل؟ دبل حق كل واحد عيش 2 ماي. هالحاسبه حق غسيل العيش عاده نغسله 3 مرات. اوكي. زين. هذه غسله واحده سريعه، نزل منه الماي الماي. ما تستخدم الماي طبعا ماي. لا الماي عادي. أوكي. الماي عادي بس انا اغسله لان هو العيش كل انواع العيش ترى معتقه. اذا تروح تشتري عيش بتشوف مكتوب على الخيشه عيش 2 سنين، عيش 1 سنة واحدة، عيش 3 سنوات. أوكي، فاوريدي صار له انا عبالي ذي السنه اللي كاتبين انه مدته. لا ايش كثر تم تعتيق العيش في المخزن. صح. كل ما عتج العيش كل ما كان اقوى ويستحمل الطباخ. احنا الحين صار لنا قاعد نطبخ تقريبا 1.5 ساعة. اللحم طبخ ساعة، الخضرة طبخت نص ساعة، العيش نقع نص ساعة. تبي ننقع العيش قبل نقعه بعد من فترة قبل. الحين ما علينا الا نطبخ العيش. هنا حطينا مكيالين عيش، لازم نحط 4 مكاييل شيلتين ماي. عيش. زين. تدري يوم كنت صغير كنت اسال شنو الشيله، يقول لي شيله. اقول لهم شنو يعني الحين هالشيله؟ مو عارف. قطع اناناس. بالضبط كان قوطي اناناس. هاي الشيله اللي هم يستخدمونها. اي بالضبط. انزين. العيش بكل بساطه من نازله في الجدر. الجدر. لا تعور راسك، ما بشغل عليه النار ولا شيء. فانا الحين هذه 1، هذه 2، اوكي. 3 3. 4 كيلو. خلص الماي 4 علينا. كيلو. وهذه الرابعه. نشغل النار نحطها اعلى شيء. نبي أوكي. نرفع هني ملح. انا تقريبا هني حق مكيالين بحط له مسكتين اللي هو تقريبا ملعقه، اقل من ملعقه اكل. اوكي. ملح. زين. اي بهار عندك ثاني. احنا عاده في البحرين نحط دارسين، نحط الاشياء نفس اللي حطيناها في الصالون نرد ننكهها في العيش الابيض. ما تبي تحط شيء ما تبي تحط شيء. اذا تبي بعد تفك روحك من العيش خذ لك رايس ميكر. كل يوم تاكل عيش خذ لك رايس ميكر. ما بياخذ هذه اللي هي اللي نفس الجدر. بالضبط 8 دينار سعرها. كهربائيه. بالضبط. تحسب فيها بس الماء والكهرباء وتملح وتحط بهارك وشغل وانتهى قوم الشوط. الموضوع. حتى لو اشتغلت من قبل بتخلي لك العيش شغال. صح. بنحط هيل وبنحط الباميه متى مسكينه؟ الباميه والاعشاب. هاي انا بحطهم اخر شيء وقت تسكيره الصالونه. انا بس بطلع عليها. من ساعه سكرت الصالونه من اول شيء. هذه عندك الصالونه مثل ما تشوفها قصر الماي فيها. فانا بعد بزيدها شويه ماي. ماي. زين. وبخليها خلاص مفتوحه وبقصر عليها النار لين اخر شيء. باقي لي 3 ساعة على كلها الطابخه. خلاص اعرف ان متى بقدم الاكل. بحط
الباميه واللي وبنحط هو الاعشاب حتى وقت النشاب. يعني عادي. اي اعشاب عندك ما تبي تفقد الفريشنس اللي موجود فيها، خلها قبل النشاب. يعني الحين خلاص بتنشب، حتى انشب بعدين حط الاعشاب، بتم فريش بيعطيك بس يفرق لان هذه الحين صالونه مع عيش. نعم. لكن اذا تريد نفس هالصالونه، اوكي، نفس هاي، خله برا على السالفه. تقدر تروح اي مطعم هندي مثلا تروح تشتري لك نان بريد. اوكي انزين، خذ الخبز قصصه خله جاهز، صالونه جهزت، نزل فيها الخبز واخلط، قدم وحط عليه اللي هو الاعشاب. بالضبط. الخبز داخل المرقه ما بياخذ لك 3 دقائق دقيقتين بالضبط، وينشف لانه بيسحب كل الماي اللي موجود. فهاي عندنا العيش اسهل طريقه. سخن الماي عالي، خله من يبتدي يقلب بنقصره على اقل درجه حراره نار، وبنسكر عليه الجدر وبيجهز. يعني مو من البدايه ينصك عليه؟ لا انا ساعات اوكي صح. صدق ياخذ وقت الصالونه، بس من احلى الوجبات، من اكثر الوجبات اللي اقدر. فوي ريحات، الريحه تبخر. ما لها حل ريحه الصالونه. رمضان انا بالنسبه لي اتذكر اني امشي في الفرجان في مدينه عيسى كلها ريحه صالونه. شوف ريحه صالونه بالضبط، عارف ان رمضان دش بالضبط. انزين، انا الحين بحط الباميه لان اتوقع ان العيش بدا يقلب. الباميه على كيفك. انا هني تقريبا بحط 2 كابس. هاي مثل ما تشوف صالوناتنا مايها غلي، تبي تزيد عليها ما عندك اشكال، ما يضر، على كيفك. يعني الحلو فيه ان انت تقدر كل ما زيارته كل ما زاد عندك. انا اشوف الصالونه عندي اعتبرها من الوصفات الكريمه. بالضبط. لان تعطيك كل ما حطيت فيها تعطيك. يعني حتى مثلا الاجانب شو يسوون؟ اذا يسوون كاري يطبخها يوم، شوف بدا يقلب الماء، انا الحين بقصر عليه على اقل شيء اقدر عليه. اوكي. بتشوفه للحين قاعد يقلي. بالضبط. فانا هني صك عليه بعد. اذا اقدر اقصر عليه طالع النار، اتعلم على الغاز اللي عندك. انا هاي الحين اغل. اوكي زين، انا الحين حطيت الباميه، بس بنطر كل شيء بس انه يتسكر، وصلى الله وبارك ان شاء الله. ان شاء الله. وقبل لا انسى لازم نتاكد من تبهيره صالونه بكل بساطه. بسم الله. الحين عندنا الصالونه جاهزه، عندنا العيش جاهز. شغله واحده بس قبل لا نروح، شلون تتاكد ان الصالونه جاهزه؟ احنا في البحرين نحب لحمنا لين، فاسهل طريقه ناخذ لنا لحم من الصالونه مثل ما تشوفونه. اخذ لك اي شيء، اذا بده يتقطع كأنه زبد، شوفه شلون. يا سلام. شوفه شلون. هاي بالمنقاش تقطع اللحم، خلاص تدري ان صالونتك هي جاهزه. الحين ما علينا الا نحط الاعشاب اللي موجوده. انا بعطيك يلا عطنا. بناخذ الاعشاب اللي عندنا بنقطعها، بننزل فيها. هاي عندنا مراميه على حسب انت تحبها ولا ما تحبها. في ناس ما يحبونها، انا شخصيا وايد احبها فبحط منها. اي شيء اعشاب عندك حتى قطع، حتى اليزر اللي مساع عندنا، روس اليزر نقدر نحط فيها اي اعشاب، نحطها في اخر دقيقه، ما علينا نخلطها. هاللون ما بنخسر العطريه اللي موجوده حق الاعشاب، وبننشبها في الصحون وبنخلص عليها بعد بزياده اعشاب اذا انتم تحبون. مو قادر انطنون. خلاص الحين يلا بسم الله نطقها. بسم الله. قبل لا نخليكم الاشياء اللي تقدرون تغيرونها في المرقه، تقدرون تسوون مرقه دي اي، صالونه دي اي. اذا سويتوا صالونه دي اي حطوا فيها دل اكثر، الاعشاب زيدوا فيها بتطلع طعمها احلى، وما تحتاجون تطبخونها هذه الوقت الطويل. تقدرون حتى تسوون سمك، بس هذه على راحتكم. احنا في البحرين وايد نحب السمك. توني بقول اذا بتسوون صالونه سمك زيدوا العظامه وبعدين شيلوها، بتعطيكم طعم احلى. اتذكر في واحده من الحلقات قلت لنا ان نستخدم العظام. اي نعم. ونستخدم القصاصات بالضبط حق اللي هو الطعم. فزيد العظم فيها بتعطيك طعم اكثر حق صالونه السمك. بالضبط. سويت الصالونه، الحين ايش بتسوي فيها؟ تقدر تاكلها اون سبوت، تقدر تاكلها الحين، تقدر نحطها في كونتينرز وندخلها على الثلاجات في الفريزر، قسمها في كونتينرات صغار
وكل يوم تقدر تطلع منها شوي وتسخنها كلش عادي، تقدر تزيدها ماي، تقدر مثل ما هي، تقدر تاكلها مثل ما قلنا في بدايه الحلقه مع عيش، نقدر نقصص فيها خبز نسويها بالضبط، ثريد، خصوصا في رمضان. في رمضان ثريد يعني الملك. امهاتنا ساعات الصالون تزيد فيخلونها على صوب يخلونها نعم. حق يوم الثاني. واحنا عندنا حتى في بيوت يسوونها كل يوم، يعني بالضبط. هاي ترتيب عندهم ان كل يوم يسوون صالونه حق الثريد. بالضبط. يمكن اول ايام ما ياكلون عيش، بس مره ثانيه هذه على انتم تعويداتكم في البيت وشنو تحبونها. خلينا نقول خلصتوا الكونتينرات اللي عندكم، بقى عندكم كونتينر واحد، تبي تسوي شيء مختلف، خذ عيش ناشف نزله في الصالونه وطبخه، بيعطيك من احلى المكابيس اللي ذقتوها. وهاي كانت الطريقه اللي نسوي فيها المكبوس قبل في البحرين، تسوي صالونه لحم وتضيف لها عيش، بيطلع عندك شيء وايد حلو. تقدر بس ان تشيل منه الخضره قبل لا تحطه وتحطها مره ثانيه اخر شيء. ان شاء الله عجبتكم هالحلقه. حمود مو قادر يصبر عند القفشه، انا بعد بشيل قفشتي. اذا عجبتكم هالحلقه حطوا لايك شير وسبسكرايب على قناتنا، ولا تنسون بنحط الوصفه تحت كامله موجوده تحت، بنحطها مبسطه ان شاء الله. وحياكم الله ونشوفكم في حلقات جايه.